في 2020 يعني السنة الماضية تزوجت أليكس. وما كان جا الزواج مثل ما توقعت، كان أونلاين. حتى الحفلة الذي سويناها كانت صغيرة بس كانت خطوة كبيرة في حياتي ومختلفة. وعملنا لكم بودكاست جاوبنا فيه على أغلبية الأسئلة. بستقر هل بوقف سفر؟ هل يعني عندهم فكرة، إحنا في مجتمعاتنا عندهم فكرة أن الزوج لما تتزوج البنت تتغير حياتها، لأن الزوج يصبح هو السلطة. كلهم بيفكروا أنه أنت بتقول لي لا، يلا نجلس في البيت، يلا استقرار، يعني بتأثر في حياتي. وفي البودكاست تكلمنا على كيف إحنا بنتخيل حياتنا وكيف إنه علاقتنا بتنجح مع بعض. وأليكس قال أشياء وأنا قلت أشياء. ما بخاف من المرأة المستقلة، وبالعكس هذا الاشي عجبني فيكي، صح، استقلاليتك. وأنا ما بدي أخذ هاي الاستقلالية منك، بالعكس بدي أدعمك. أنا الآن مرت سنة، هل التزمنا بالأشياء اللي إحنا قلناها ولا تغيرت الأمور؟ لما نزلت الفيديو الأول بعد الانقطاع كثير سألوني عن أليكس، وفي ناس كانوا يتوقعوا الأسوأ ويقولوا انفصلت عن أليكس، طلقته. وفي ناس إنه أكيد إنه إحنا طلقنا، والذي يفسر ويقول شكلك حزينة بالفيديو يعني لأن أنت انفصلتي من أليكس، هذا الكلام كله. الصراحة أنا استغربت ليش أنتوا توقعتوا هذا الشيء بمجرد إنه أليكس ماش طالع معايا في الفيديو. هل معناها إن إحنا انفصلنا؟ تكلمنا عن علاقتي أنا وأليكس في البودكاست الذي عملناه وطبقناها. يعني إحنا مش إحنا دائما مع بعض، وهذا الشيء عادي أصلا. إحنا نحب وقتنا لحالنا ونحب وقتنا مع بعض. فلما أنا أسافر ممكن أسافر لحالي لشهر، شهرين، 3 شهور، وأليكس ممكن يكون جالس في مكان إما في روسيا أو الأردن أو أي مكان هو يحب. ممكن كمان يكون يسافر لحاله. وبعد لما نلتقي 3 4 شهور 5 شهور 6 شهور ما تفرقش، على حسب إحنا إيش نحب. مثلا هذه المرة أنا أصريت إنه أليكس يجي لتركيا لأن أنا ما أقدرش أروح لعند روسيا، أحتاج إن أنا أقدم له فيزا. مرة ثانية قلت له تعال أنا اشتقت لك. فهكذا ديناميكية العلاقة بيني وبين أليكس. وهذا الشيء الذي خلاني بعد سنة من العلاقة أتأكد إنه هذه العلاقة جميلة، بدأتني تزهر لأنه حريتي ما تأثرتش. أنا أقدر أسافر وأقدر أطلع وأنزل وأسوي كل حاجة أنا أسويها، وفي نفس الوقت أليكس ما بيحسسنيش إن أنا بنسوي شيء هو متضايق منه، أو إن أنا بنسوي شيء غلط، أو إن أنا بنسوي شيء ممكن يؤثر على علاقتنا سلبيا. بالعكس تاركني هكذا أطير بجناحاتي بكل حب. هذه هي. مش دائما تشوفوا أليكس معايا لأنه هو مش دائما معايا بالصحيح. وكمان نقطة ثانية، أليكس ما يحبش إنه يطلع في السوشيال ميديا، هذا القدر. أنا أحب أليكس وأحب لما إحنا نكون مع بعض ونقضي وقت كثير مع بعض. أطول فترة قضيناها مع بعض تقريبا كانت 7 شهور أول ما تزوجنا في الأردن عشان كنا نسوي الأوراق حقنا. بعدين أنا تركته، كنت بحاجة للسفر وحيدة أو بالأصح تركته عشان جت لي فرصة شغل تصوير في اسطنبول. فرحت، كنت قادرة أن أنا أرجع للأردن على طول، بس كان في عندي هذه الرغبة الملحة أن أنا أسافر لحالي. بالرغم أن أنا أحب أليكس، وبالرغم أن أنا كمان أحب أسافر مع أليكس، لكن في طعم ثاني للسفر لحالي مش ممكن أتخلى عنه. يعني مش عارفة، مهما مشيت في السنين، بس ما أقولش أن أنا مش ممكن أتغير لأن أنا تغيرت كثير، بس ما زال في مكانة خاصة في قلبي للسفر لحالي. فعملت رحلة، استأجرت سيارة وسافرت في الشاطئ الذي على بحر إيجا في تركيا لحالي، وكانت من أروع التجارب. تعرفوا إيش الذي خلاها حلوة؟ إنه لما أروح الليل للهوستل أو للفندق كنت أتصل لأليكس وأحكي له إيش حصل معايا في اليوم، أحكي لها المغامرات وأحكي لها الناس اللي قابلتهم، وأقول له استأجرت سيارة غير عادي وطلعت فيها الجبل ونزلت ورحت لمكان صحراء وغامرت، ويسمعني هكذا ويشجعني. وإنه زي الذي زوجتي مرة قوية شجاعة وتروح تغامر وتسافر لحالها. تعرف هذاك الشعور الذي كسر صورة نمطية عن الزوج بالنسبة لي. كان أليكس يوم بعد يوم يثبت لي هذه الأشياء، وكنت أوقع في حبه أكثر مما حبيته من أول مرة. فالناس اللي يقولوا أن أنا انفصلت عن أليكس، نو ما زلنا مع بعض. خلال فترة الزواج وحياتي مع أليكس لاحظت شوية أشياء، منها أنه
وجودي مع أليكس وحياتنا مع بعض ساعدني إن أنا أطور جوانب من شخصيتي ما كانت موجودة فيني. أنا كنت أفاجئ نفسي في بذور من بعض الصفات، كان أليكس يساعدني إن أنا أنمو فيها وكانت تزهر. كنت أكتسب منها صفات وهو كان يكتسب مني صفات، فكنا ننمو مع بعض. وهذا الشيء كثير تكلمنا فيه أنا وياه. أنا أخذت مني عادات وأخذ مني عادات، فكان شيء رهيب جدا. وكمان أنا وياه تكلمنا في هذا الموضوع وقلنا تعرف يا أليكس، وقال لي كمان تعرف يا سمية، إحنا أيضا نحتاج وقتنا لحالنا، لأنه في صفات ثانية بتنمو لما إحنا نكون لحالنا. فهذا التوازن بين وقتنا مع بعض وبين وقتنا لحالنا كان مهم جدا لعلاقتنا. يعني يمكن هو من الركائز الأساسية في علاقتنا، وهذا شيء خاص فينا أنا. يعني مش أن أنا أعمم أو أقول إنه هذه صفة أساسية رئيسية لنجاح كل العلاقات، لا، جربنا وشفنا، أو خلينا نقول هو شيء مناسب شخصياتنا إحنا الاثنين. فلما كنت أسافر، أنا كنت أسافر ونمو في سفري لحالي، وهو كان ينمو في المكان الذي هو فيه بغيابي كمان. فهذا كان شيء جدا حلو، وواحدة من الأشياء الذي لما أدرك أني موجودة في علاقتنا يطير عقلي من جمالها. ثم قالت له المطرة ثانية: وما رأيك في الزواج أيها المعلم؟ فأجاب قائلا: قد ولدتم معا، وستظلون معا إلى الأبد، وستكونون معا عندما تبدد أيامكم أجنحة الموت البيضاء. أجل، وستكونون معا حتى في سكون تذكارات الله. ولكن فليكن بين وجودكم معا فسحات تفصلكم بعضكم عن بعض، حتى ترقص أرياح السماوات فيما بينكم. أحبوا بعضكم بعضا، ولكن لا تقيدوا المحبة بالقيود، بل لتكن المحبة بحرا متموجا بين شواطئ نفوسكم. ليملأ كل واحد منكم كأس رفيقه، ولكن لا تشربوا من كأس واحدة. أعطوا من خبزكم كل واحد لرفيقه، ولكن لا تأكلوا من الرغيف الواحد. غنوا، ارقصوا معا، وكونوا فرحين أبدا، ولكن فليكن كل منكم وحده، كما أن أوتار القيثارة يقوم كل واحد منها وحده، ولكنها جميعا تخرج نغما واحدا. ليعطي كل منكم قلبه لرفيقه، ولكن حذار أن يكون هذا العطاء لأجل الحفظ، لأن يد الحياة وحدها تستطيع أن تحتفظ بقلوبكم. قفوا معا، ولكن لا يقرب أحدكم من الآخر كثيرا، لأن عمودي الهيكل يقفان منفصلين، والسنديانة والسروة لا تنمو الواحدة منهما في ظل رفيقتها.